السلام عليكم، معاكم قناة هوايتي. هنعمل مع بعض النهاردة الجيب الجانبي للجيبة أو التنورة، وبرضو بنفس الطريقة هنعمل البنطلون لو حبينا. يعني دي طريقة المعروفة للجيب الجانبي مع اختلاف الشكل. هنعمله هنا في الجنب دايما للجزء الأمامي. هنيجي هنا في الجنب وهنحدد فين هنعمل الجيب. وعادة الجيب ده بيكون على قد المفروض على قد كف الإيد، ماشي، من الجنب، يعني بطريقة ان احنا نقدر ندخل الإيد من الجنب بطريقة مرتاحة. فبناخد من فوق هنا على بعد 5 سنتي وبننزل بخط جانبي. ادي ال5 سنتي وبننزل بخط جانبي بعد الإيد لما بناخدها بخط مايل بالشكل ده. فبتكون في حدود تقريبا لما بنحط مثلا ايدينا، لو احنا مش عارفين المسافة على الأقل تكون بعد الإيد. فانا عملتها هنا طلعت حوالي 15 سنتي. بعدين بناخد خط مائل اللي احنا شايفينه ده. بنطلع فوق هنا، فوق عند الكمر بناخد زي 6 سنتي كده من فوق عشان ناخد عرض الجيب. وبننزل بخط مستقيم. هي جت بالصدفة مع البنسة، بس هي مش شرط طبعا انها تكون مع البنسة. تمام. بعد كده ننزل من الجنب من هنا 6 سنتي وناخد عرض الجيب ونوصله بالخط الطولي ده كده. وبكده ده شكل الجيب من تحت. انا حددته كده بالقلم عشان اعرف ان ده خط الجيب، وحدي رقم 1 و2 لان الجيب هنا هيبقى جزئين. تمام كده. وده شكل الجيب بشكل مستطيل. بس لو حبينا نعمل الجيب بشكل دائري، وكتير جدا من الموديلات هتلاقي الجيب بشكل دائري من الداخل، بنعمل الدايرة بالشكل ده. يعني مش صعبة خالص، هي سهلة. وبيكون ده الشكل بتاعه. بعد كده الخطوة اللي بعد كده بجيب شفاف. والشفاف ده بشف بيه الجيب كله. تمام كده. ليه؟ لان انا زي ما قلت عايزه اعمل قطعتين للجيب، وعايزه ارجع الموديل تاني كما هو. فهيبقى للجيب من تحت بطانه، وبعدين جزء تاني تحت البطانه عشان اعوض الجزء اللي هقصه من الجيب، من الجيب او من الجزء الجانبي اللي هو المثلث الجانبي اللي على جنب ده. ده انا هقصه، بس انا قبل ما اقصه خدته على الرسم عشان ارجعه تاني. فهنا الجزء ده هعمله تاني على شفاف تاني، هيبقى عندي جزئين. الجيب هيبقى جزئين. فلازم اقص الجزء الاولاني ده الاول. مثلا انا اخترت الشكل الدائري، فانا قصيته دلوقتي على شكل دائري. اظبطه كده الاول، واروح قصاه على القماش اللي هو الجزء ده اللي من تحت الاول. وبعد كده اروح قصه المثلث اللي على جنب، واقص الجيب بقى نفسه اللي هيبقى البطانه الداخليه. يبقى ده جزئين. تمام كده. هجيب ورقة تانية، هنسمي 1 و2 عشان ابقى عارفة ان انا عندي قطعتين هنا عشان اخيط الجيب. هجيب ورقة تانية كده واروح واخدة برضو نفس شكل الجيب تاني، واصبح عندي قطعتين للجيب. دول القطعتين اساسيتين. وبعدين اروح بقى، انا كده اطمنت خلاص ان انا اخدت المقاس الجانبي ده، اروح قصة الجزء الجانبي ده من الموديل اللي انا بعمل فيه، وبسيب هنا من الجنب زي 1.5 سنتي للخياطة. على الاقل سنتي او 1.5 سنتي للخياطة. بشوف بقى طريقة الخياطة بتاعة الجيب ازاي. بجيب الجزء الاولاني اللي هو نمرة 2 ده اللي هو الصغير، وخيطه من الجنب اللي انا قصيته، واروح قلباه على تحت. ماشي كده. بخيطه انا هنا هحطه بدبابيس الابرة، بس احنا هنخيطه على القماش، يعني دي مكان الخياطة. واخد هنا على الخط ده اللي انا معلماه باللون الاخضر، واخيط الجزء ده كله. بعد ما اخيطه هروح قلباه على الجنب، وبعد كده اخده على تحت كده. وطبعا المفروض الجزء اللي من فوق ده باخده تاني خط خياطة من فوق على بعد 2-3 ملي. باخد خط خياطة تاني من فوق بعد ما بتني جزء الجيب ده. الجزء ده بيبقى اسمه البطانة الداخلية للجيب، ده بيكون شكله من الداخل. بس احنا كده لسه مخلصناش. هنجيب بقى الجزء اللي هو بعوض بيه كمان شكل الموديل نفسه الجانبي، واروح مخيطاه تاني من تحت الجيب.
بعمل حاجة ان انا بثبته من فوق وبثبته من الجنب كده. بعدين برجع اثبته تاني. انا كده طبعا عارفة ان هو على قد ايدي كده ومطمنة ان الفتحة مظبوطة. وبعدين اروح واخده بقى القماش كله واروح قلباه على فوق، واروح واخده بقى الجيب نفسه خط خياطة دائري من فوق كده، والف حوالين الجيب واثبته واخيطه. وهنا برضو من الجنب يعني هلف لف كده على الجيب من تحت وانا رافعه القماش لفوق. بعد كده بنزل القماش عادي واروح جايه تاني بالمكنه واخيط الجزء ده كده وخيط من فوق. ده تثبيت. ليه؟ علشان وانا بخيط ما يروحش يمين وشمال، ويبقى فعلا مظبوط المكان بتاعه كده صح. بعد كده بخيطه بقى، بثبته مع الجزء الخلفي، وبعد ما بخيطه مع الجزء الخلفي بثبته مع الكمر من فوق. وبكده يبقى الجيب خلص معايا واصبح ده شكله وبقى مريح، وبدخل الايد فيه بشكل مرتاح. ده كده الجيب، سواء شكل دائري او سواء نازل على شكل مستطيل. وطريقته سهلة جدا، وان شاء الله اقدم لكم اشكال تانية من الجيب، بس ده الشكل الاولاني. والسلام عليكم.